واخيرا وصل ار تي اكس 3060 من شركه اسوس. السؤال بيجي هلا، كيف حيكون اداء الكرت في الالعاب والبنش مارك؟ خلينا نشوف كيف الفيديو ايش بيحكي لنا، وان شاء الله تنال اعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا بنقدر نشوف الاسوس ار جي ستريكس اللي هي ار تي اكس 3060، جاية من اللي هي Republic of Gamers تحت اسم اللي هي OC Edition 12GB. طبعا الكارت مدعومة بالاورا سينك كالعادة. في الناحية الثانية من الصندوق نقدر نشوف اهم مميزات الكارت. نبدأ باللي هي نوعية التبريد، كيف يكون نمط التبريد واللي الهيت سينك والمشتت الحراري يعني بشكل عام. طريقة تركيب الكومبوننتس على اللوحة، واللي ار جي بي اللي بتكون على كارت الشاشة كيف بيكون منطق الشكل والشكل تبعها. وايضا انه هو مدعومه بكسر السرعه عن طريق برنامج جي بي يو 2 ويك. طبعا هنا الحاجه الحلوه نقدر نشوف انه كيف شكل كارت الشاشه النهائي من هنا، وعدد الفتحات اللي متوفره في الكارت نفسه عشان يعطي انطباع كويس للمستخدم. خلينا نفتح الصندوق ونشوف ايش في جوا الصندوق. فتحه كتير بسيط في النقطه هذه، الا وهي انه الاغراض اللي موجوده جوا. نقدر نشوف حاجة أول شيء زي صندوق صغير فوق زي محفظة بتكون، بنشيل المحفظة وبنلاقي الأغراض الموجودة جواتها، ألا وهي عندك بطاقة تعريفية للكرت الشاشة، أوكي، وعندك بطاقة شكرا لشراك الكرت الشاشة من اسوس، ودليل استخدام اللي هو جي بي 2 ويك وتركيب الكرت الشاشة. ما علينا من هدول، خلينا نشوف إيش في جوا الصندوق اللي هو الفعلي. وعندنا كمان إضافة في الموضوع هذا اللي هو الفيلكرو، اللي هي مرابط اللي هو الكيبلات عشان تنضم لك الكيبلات جوا الكيس عندك يا. والأهم عن ذلك الكرت الشاشة بنفسه زي ما انتم شايفين محطوط جوا ستاتيك باج، مرتب بطريقة كتير منيحة، بحيث انه وقت النقل او وقت الشحن ما يصير فيه مشاكل في الكرت الشاشة لما يمر عن طريق الاشعاعات زي الاكس راي والى اخره في الموضوع هذا. المهم هذا هو الكرت الشاشة، ونقدر نشوف التفاصيل الان. عندك الكرت الشاشة فيها 3 مراوح. المروحة اللي على اليسار وعلى اليمين بتلف عكس عقارب الساعة، اما المروحة اللي في النص تمشي مع عقارب الساعة، وهيك بيعطيك انطباع اللي هو كتير رائع جدا. وهيك بنظم لك التبريد للهواء اللي بخش في للمشتت الحراري عن طريق اللي هو منظومة اللي هو اكسل فان اللي طلعها اسوس. هنا نقدر نشوف مكان اللي بيطلع منه الار جي بي، المنطقة السوداء هذه كلياتها. بنشوف فرجيكم على اخر فيديو كيف حيكون تشغيلها. ما صراحة مش كتير هم من الار جي بي، بس يلا. هنا بنقدر نشوف كيف المشتت الحراري. هنا صراحة انتبهت عليه، نقدر نشوف 3 مشتتات حرارية مربوطين مع بعض. واحدة اللي هو الفي ار امز المشبوك على اللوحة من طرف اليسار هنا، وواحدة تانية اللي مشبوك على الجي بي يو بشكل مباشر، والثالثة مشبوكة مع الجي بي يو وعليها كمان اللي هو نقدر، وحاجة عجبتني صراحة يعني. المهم ان بالناحية الخلفية من كرت الشاشة نقدر نشوف اللي هو باك بليت بالكامل. انا لساتني ما شلت الستيكر انا عارف، ولكن الباك بليت تكون معمولة بالالمنيوم. واهم حاجة اللي هي لفت انتباهي في النقطة هذه، نقدر نشوف الفتحة هذه بالكامل اللي ناحية اليسار اللي هو الفنتنج تاع الهواء. ولكن قبل ما نروح نشوفه خلينا نشوف ايش هي البي مود والكيو مود، الزر او السويتش هذه، بحيث انه يعطيك الاداء في وقت ما تخليه على البرفورمانس مود، والكيو مود لما تشغل الكارت بهدوء او الاعمال الجانبيه. اما بالنسبه للكارت الشاشه لاستخدام الكهرباء او الطاقه، نقدر نقول محتاج له بس 8 بن بي سي اكسبرس اي، واحده بس تكفي. اي نعم. هنا بنشوف اللي هي الفتحة تبعت التهوية اللي بيطلع منها الهواء الساخن من المروحة الثالثة عن ناحية اليمين. أنا شايفها موسعة بشكل كافي لل RTX 3060، ومش زي الكروت الشاشة القديمة إن نقدر نشوف فتحتها كبيرة. لا، الباك بليت مختلفة عن اللي هو RTX 3070 و 3080 كمان. المهم لاحظت كمان شغلة انه في مكانين تركب فيه مروحتين. اي نعم، تقدر تشبك فيه مروحتين اضافيين على الكرت الشاشة موجودة في المنطقة هاي. اما بالنسبة للفرونت بانل الاي او، تقدر تشوف عندك تنتين ديسبلاي بورت ناحية اليمين، وتنتين اتش دي ام اي فوق بعض، واحدة ديسبلاي بورت ناحية اليسار، يعني مجموع 3 ديسبلاي بورت وتنتين اتش دي ام اي. والباك بليت معمول على ستان ستيل 304 اللي هي مضاد للصدأ، بس للناس اللي حابة تعرف يعني. اما بالنسبه للوزن كرت الشاشه، الوزن الاجمالي هي 1126 جرام، يعني كيلو و100 نقدر نقول. يعني وزن مناسب، يعني ما تخافوش على الوزن الثقيل يعني.
اما بالنسبة لأطوال والأعراض للكرت نفسه، نقدر نشوف انه عرض الكرت الشاشة بالكامل بيجي على 30 سنتي. يعني تأكدوا ان عندك الكيس مناسب للموضوع هذا، يكون عرضه يقدر يتحمل لك الكرت الشاشة بنفسه. اما بالنسبة للسمك الكرت الشاشة، السمك بيجي عندك اياه اللي هي 5.5، وبالتالي هيك تعطي اللي هو حجم او سمك الكرت الشاشة. تأكدوا برضه ايضا انه الكيس عندك بيقدر يتحمل الشغلة هذه. اما بالنسبة لعرض النهائي، عندك اياه من ناحية المذر بورد الى الكيس او جانب الكيس، عندك اياه 12 سنتيمتر. وبهالأطوال بالموضوع هذا اتأكدوا ان عندك الكيس ما يكونش صغير، خليه ميد رينج يعني التور عندك عشان يعرف يستوعب في الموضوع هاي. اما بالنسبة لثلاث مراوح الموجود عليها، حاولت اقيسهم لقيتهم كلياتهم على 9 سنتيمتر، او نقدر نقول على 90 مليمتر يعني. فثلاث مراوح مشابهين كلياتهم الثلاثة، فانا قستهم عشان اتأكد في الموضوع هذه. وبالتالي انه المراوح هذه اللي هي 90 ملم كويسين على كرت شاشة 3060. انا بقول لك لا، ممتاز جدا يعني. وبالتالي بيعطيك اللي هو تبريد قوي جدا على كرت شاشة ميد رينج، والاداء رائع جدا، وبفرجيكم اياه فيما بعد في الفيديو. طبعا المواصفات للكرت الشاشة زي ما انتم شايفينها بالطريقة هذه. اهم حاجة عندي اياها المقارنة مع اللي هو ال RTX 3060 Ti و 2080 واللي هو RTX 2060 العادي. زي ما انتم شايفين السرعات والشيدر الكور الموجودة امامكم في النقطة هذه. بالنسبة لمواصفات الجهاز التجارب، زي ما انتم شايفين عندنا الكور i9 10900 كي اهم حاجة، ولوحة الام جاء من اسوس ماكسيموس، وبقية القطع اللي نعمل عليها مقارنات. نبدأ باللي هو الفاير سترايك من 3 دي مارك. نقدر نشوف النتيجة هنا. عاد هنا لقينا انه الاداء بين اللي هو ال 5700 واللي هو 3060 تي، ونفس الشيء مطابق هنا. نقدر نشوف النتائج مشابهة على اللي هو تايم سباي اكستريم. وطبعا النتائج برضو ايضا على اللي هو الالعاب، نقدر نقول على جوست ريكون. صراحة اذهلت انه هنا نقدر نشوف الاداء اقل من اللي هو الار تي اكس 2080 على جوست ريكون. حاجه جيده جدا في النقطه هذه بالنسبه للار تي اكس 3060. هنا بنقدر نشوف ايضا اللي هو ال 3060 اعلى من ال 5700 اكس تي في النقطه هذه على اللي هو ميدل ايرث شادو اوف وور. اما بالنسبه للعبه اشف اوف سنجولاريتي، الاداء كان منافس جدا بين اللي هو 2060 وال 5700 اكس تي في النقطه هذه زي ما انتم شايفين. اما بالنسبه للعبه فار كراي 5، كانت الاداء بين اللي هو ال 2060 وال 5700 اكس تي. صراحة اندهشت في الاداء هنا، يعني كيف يكون بالنسبة لاداء سعر الكرت الشاشة هنا. بالنسبة للعبة فورمولا 1 ايضا نقدر نشوف الاداء مماثل اللي هي بين ال 2060 وألا وهو 5700 اكس تي من AMD. اساسا كريد اوديسي اعطى نتيجه مماثله جدا. وهيك بقدر احكي لكم يعني انه بشكل عام انه الاداء الكرت الشاشه مطابق يعني بين ال 2060 وال 5700 اكس تي. هي نقدر نشوف كمان لعبه ذا ديفيجن 2، نقدر نشوف التفاصيل نفسها هي مشابهه يعني صراحه انذهلت، يعني ما توقعتش انه يكون كرت الشاشه بالاداء هذه. هنا نقدر نشوف كمان اللي هو شادو اوف توم رايدر، نفس الاداء نفس التطبيق اللي هي بين ال 5700 اكس تي وال 2060 الاداء، ولكن في اعلى شوي يعني هنا بالطريقه دي. بالنسبه للعبه بوردر لاندز هنا نقدر نقول ايضا افضل من 2060 لكن اقل من 5700 اكس تي في النقطه هذه. اخيرا على اخر لعبه نقدر نروح على الهورايزن زيرو دون. نقدر نشوف الاداء الكرت الشاشه بين ال 5700 اكس تي و 2060. نخش في التبريد والضغط. درجة حرارة الغرفة كانت على حدود 25 إلى 27 درجة اللي هي الدلتا تاعت الغرفة. ونبدأ اللي هي أول بنش مارك اللي هي فور مارك، وكانت درجة الحرارة القصوى 56 درجة، وأقل حاجة وصلتها على اللي هي 27 28 درجة حرارة يعني في النقطة هذه. أما بالنسبة للبرنامج فلير او على ضغط الحراره فلير، نقدر نشوف اقصى درجه حراره وصلتها هي تقريبا على 55 درجه في اسخن نقطه على اللي هي كارت الشاشه نفسه. بالنسبه لاستهلاك الطاقه الباور سبلاي زي ما انتم شايفين، انا بالنسبه لي استهلك الطاقه تقريبا على حدود 175 واط. انا بهذا بالنسبه لي يعني انا هذا شايفه يعني، بس للامانه نقدر نقول على حدود 200 واط. بالنسبة لجلسة الكسر السرعة، أي نعم أخذت وقت كتير طويل عشان أقدر أجيب النتيجة النهائية للكرت الشاشة، واستخدمت اللي هو برنامج جي بي يو تويك عشان نقدر نجيب أعلى كسر سرعة اللي كرت الشاشة ممكن توصلها. والنتيجة نوعا ما يعني ما كانت اللي هو متوقعة. هنا نقدر نشوف
النتيجة اللي هي 4703 ب 3 دي مارك تايمز باي اكستريم كسكور. اما الجرافيك سكور وصلت ل 4478، واعطت النتيجة 6% اضافية مقارنة مع النتيجة الاساسية اللي عملناها في بنش مارك في البداية. خلينا نخش لكم بالتفاصيل ونعطيكم كيف وصلت اللي هو السرعة هذه. في برنامج جي بي تويك زي ما انتم شايفين اعلى سرعه وصلتها ل 2100 ميجا هرتز طبعا بارتفاع اللي هو الجي بي يو فولتج زي ما انتم شايفين 100%. وعندك اللي هو سرعه الميموري اللي 16500، وحركت الفانات على الفول سبيدز، وخليت كمان ايضا موضوع هذا اللي هو جي بي يو تارجتس والتمبريتشر كلها فل على الماكسيمم بلس 23، ونقدر نشوف اقصى سرعات اللي هي وصلتها. الميجا هرتز على الجي بي يو كانت على اللي هي اقصى شيء 2150 على زي ما انتم شايفين الفولتيه المحطوطه كانت عليها وصلت تقريبا 1050 او 1100 ملي فولت. اما بالنسبه اللي هو الميجا هرتز على اللي هو الرام طبعا ما حيكون اعلى، نوت بوست يعني حيكون دائما على 1000 او 16500 في النقطه هذه. وهي حاجه كتير كويسه وحتكون مرجع كتير اساسي لاي واحد بيمتلك اللي هو الار تي اكس 3060 من اسوس، بيقدر يرجع الفيديو باي وقت، بيقدر يشوف السرعات اللي انا قدرت اكسر سرعه كاقصى حد، وممكن يطبقها على الكارت الشاشه اللي عنده اياه. طيب باختصار كارت الشاشه اللي هو اسوس اورجي ستريكس ار تي اكس 3060 12 جي بي وسي اديشن لمين موجه بالضبط؟ انا بقول لكم صراحه الكارت حيكون بديل بالطبع اللي هو الكارت السابق اللي هو الار تي اكس 2060 بتسعيره اعلى عنه بتقريبا بين 600 الى 700 درهم بشكل تقريبي، ولانه سعره الفعليه في السوق تقريبا حيكون على 2300 درهم او ريال. الكارت موجه للناس اللي حابه تكون عندها مثلا كارت شاشه متوسط الاداء اللي هو الاداء تاعت الار تي اكس الجديد، يعني بحيث الفريمات انا شايفها صراحه مقارنه بين الار تي اكس 3060 وال 5700 اكس تي من اي ام دي حيكون بينهم تقريبا نوعا ما يعني، ولكن الاكيد حيكون افضل من اللي هو الار تي اكس 2060. الاختيار هلا حيكون لك. اما انا بالنسبه لي شايف تسعيره الكارت نوعا ما يعني ماشي حال واحد ممكن يتقبل فيه يعني صراحه، التسعيره اللي هي 2300 درهم تقريبا عليه. نقدر نقول اوكي تمام ماشي حال، يعني الكروت حيكون متوفر بشكل كتير كبير، ولكن ما حيكون ابدا كويسه للتعدين، لانه انفيديا بشكل رسمي الكروت الشاشه ال RTX 3060 بالفعل مقسومه اللي هي التعدين المايننج، يعني بحيث اذا كان عندك الهاش ريت 50 ميجا هاش الكارت الشاشه حيعطيك بالنص بالضبط وبالغصب كمان. هاي الشغله ما بتقدر تعدل فيها تحت اي ظرف، لانه هاي معدله بايظ. حتى لو قدرت تعملها good luck for you. اتمنى يكون المراجعة عجبتكم. اذا في عندكم اي تعليقات حطوها في قسم التعليقات للفيديو اللي انتم شايفينها، وايضا لا تنسوا اللي هي لايك سبسكرايب وتفعيل الجرس التنبيه، لانه فعلا بيكون مساعد كتير كبير للقناة. ونشوفكم في الفيديو القادم او البث القادم.